من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون يتساءلون عما يتساءلون सीन के ऊपर जो मद है ना इसको 3 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे यतसाअलून अम्मा मीम के ऊपर शद आ जाए तो उसको वक्त लगाकर पढ़ा जाता है नून के ऊपर कुरान मजीद में शद आ जाए तो उसको वक्त लगाकर पढ़ा जाता है मीम के ऊपर शद हो मीम मुशद्दद नून के ऊपर शद हो तो नून मुशद्दद अम्मा यतसाअलून अनिन नबाइल अज़ीम अनिन नबाइल अज़ीम الذي هم فيه مختلفون الذي هم فيه مختلفون الذي هم فيه مختلفون الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون كلا سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا أرضا مهادا مهادا ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وجعلنا سراجا وهاجا
المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات لنخرج به حبا ونباتا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا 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 يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا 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 وفتحت السماء فكانت أبوابا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا فكانت سرابا فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لابسين فيها لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا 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 وكذبوا بآياتنا كذابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إلا عذابا बंद कर